الخلق كلهم أثبت لوجد خط عبرتين وظنى مثل البهار على خديك والعنبين نعم سرى طيف من أغوى فأرقني والحب يا صف سلام تلومي عادت سكا حالي لا سلي بمستدين عن البشات ولا لائي بمنعسيم محضتني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عني عزالي في صمام من عندها تنصيح الشيب في عذال والشيب أبعد في فسح عني تهامي مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن أمرتي بالسوء من تعظى من الفعل الجميل اضطرالي في الألم براسي غير محتشمي لو كنت أعلم أني ما أبقره كتنسي زنبدا الخيل بالنجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شغبتها إن الطعام يما في شغبة النهيم والنفس كالطفل تهمي الكشا فعلا حبي رلائي بعيد تفتيم يوم يتبي فصرف هوا هوا حادر أن تبليه إن الهوى ما توا لا يسمي أو يسمي وراعها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استخدي مرعاها فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من
من حيث لم يدري آنس ثم في دسمي واخشى الدسائي سمين جوعي ومن شبعي فاروق مخم الصدين شرد من التخم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خاي للخلق كلهم من المحارم والزم سمية الندم وخالي في النفس بالشيطان وعصيهما وإن هما محضاك كالصحافة ولا حكما فأنت تعرف كيد القسم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسل الليري أمرتك الخير لكن ما اتبرت به وما استقلت فما قولي لك استدمي ولا تزودت قبل الموت نافلة صلي سوى فرض ولا لسمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيى الله لا مئلا أن اشتشتت قدمه ضرنا من مرمي وشش من سغاب أحشاه وطوى تحت الحجارة كشهب وترف الأدم ورابدته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأرار أيام الشمم وأكدت زهده وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولا تخرجت يا من العدم محمد سيد الكونين بثقل والفارقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الناهي فلا أحد هو
ساعته الله لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم فاق النبيين في خلق وفي خلود ولم يدانه في علم ولا ترابي وكلهم من رسول الله ملتمس صرفا من البحر أو رشفا من النيام وواقفنا لديه عند حده بالنقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم ما أعناه وسورته ثم اصطفاه حبيب بريء النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع ما دعته النصارى في نبيه واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرفي وانسب إلى قدره ما شئت من عظامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعري بعد ناطق أمي فمي لو ناسبت قدره آياته إلى ما أحيا اسمه حين يدعى رسال مامي لم يمتحن النبي ما تعي العقول علينا فلا نرتب ولا نهيم أحيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير مفهيم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكي الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقتك قوم لو عنه به
حلمه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل آي أتى رسل الكرام بها فإنما اتصلت بالنور بهم. فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرنا أنوارها للناس في الظلم. أكرم بخلق نبي إن زاده خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم. كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم. كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقى هو في حشم. كأنما اللؤلؤ مكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم. لا طيب يعدل ترب لما أعظمه طوبى لمنتشق منه دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. أبان مولده عن طيب عسره يطيب مبتدئ منه ومختتم. يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد غدروا بحلول البؤس والنقم. وبات إيوان كيس رواه باب صدع كشمل أصحاب كيس غير بلد الإمي. والنار خابدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساق العين من صدم. وساء سابت آن غلت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين غمي. كأن بالنار ما بالماء من بلد وسنا وبالماء ما بالنار من مرمي. والجن تهتف والأنوار ساطعة
والحق يظهر من معنى ومن كلمة عم وبصم فئيع لعن البشائر لا تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوى مكاهنهم بأن دينهم المحمد لم يقم وبعد ما عينوا في الأفق من شهب مقلة وفما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق البحر منهزب بين الشياطين يقف إثر منهزم كأنهم هرباء أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحة يرمي نبذم به بعد تأس بهم ببطنهما نبذ المسبهم أخشى ملتقم مولا يصلي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخلق باللقم مثل الغمامات أن صار سائرة تقي بها الرغبة سل الهجير حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من آرم ظنوا الحمام بظن الأركب تعلى خير البرية لم تنسج ولم تحمي رقاية الله أغنت عن مضاعفتي من الدروع وعلم من الأطم حسامني الدهر ظيما واستجرت به إلا ونلت جبارا منه لم يظمي وللتمس استوغنا الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلمي يا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت عينان لم ينمي فذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر في حال محتلم تبارك الله ما
وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم أبرعت واصبا باللمس راحتك وأطلقت هاربا من دبقة اللمم وأحيت سنة الشهباء دعوته حتى حكت غرة في الأعصر دهم بعارض جاد أو خلت البطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العالم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني ووصفي آيات الله ظهرا ظهورا نار القرى ليلا على علمي فالدر يزداد حسنا وهو متظم وليس ينقص قدرا غير منتظم أخلاقي والسيمي آيات حق من الرحمن محدثات قديمة صفات الموصوف بالقدام لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرمي تمت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إن جاءت ولم تدمي محكمات فما يبقين من شبه لذي شقاق ولا يبغين من حكم ما حربت قط لا عاد من حرب عاد الأعاد إلي أبو القيا سلمي ردت بلاغتها دعوى معارضها رد العيون يد الجاني عن الحرم لها معان كموت البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم مرت بها عين قضى ريغا فقلت له لقد ظفرت بها لله فاعتصمي إن تتلوها خيفة من حل نار الله أطفأت حر لغا من وردها الشبمي كأنها الحوض تبيض الوجوه به من
من العصاة وقد جاءوه كالحمم كالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحريق الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد فينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يممال عفونا ساحته سعيا وفوق متون العين ومن هو الآية الكبرى للمعتبري ومن هو النعمة العظمى للمغتنم ساريت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر في ذات من الظلام وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قام قوسين لا تدرك ولم ترمي وقد جميع الأنبياء بها والرسل تقدم ما خذوا من أعلى قدمي وأنت تخترق سبع طيب قبهم في موكب كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تدع شأوا لمستبقين من الدنوب ولا فرق لمستنب خفضت كل ما قام بالإضافة نذيت برفع مثل المفرد العالم كيما تفوز بواصل أي مستتير عن العيون وسيد أي مكتتم غير مشترك وجزت كل ما قام غير مستحم وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العنا آيات ركن غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم
أكرم الأمم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. راعت قلوب العيدا فلات غفلة من الغنمين، ما زال يلقاهم في كل معتركين حتى حكوا بالقناة لهما على ضمير. ودوا الفرار فكادوا يغبطون به السلاء شالت مع الإقبال والرغم. تمضي الليالي ولا يدرون عيدتها ما لم تكن حل ساحتكم بكل قرم إلى لحم العيد قارم. يجر بحر خبيس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال مرتطم. من كل منتدب لله محتسب يسطر بمستأصيل الكفر مستظلم. حتى غادت ملة الإسلام وأخيا به من بعد عربتها أصول الرحم مكفولة أبدا منكم بخير أبي وخير بعل فلا قيتا ولا تائبيهم. الجبال فاسل عنهم مصادبهم ما دار منهم في كل مصطدم. واسل حنينا فاسل بدرا فاسل حدا فصول حق في الله قد عامينا الوخم. المسطير البيض حمرا بعد ما ورد من العيد كل مسود بين الإمام. والكاتبين بسمر الخط ما ترك أقلامهم حرف جسم غير منعجم. شاكي السلاح لهم سيما تميزهم والبرد يمتاز بسيما من سلمي. تهدي إليك رياح النصر نشركم
فتحسب زهرا في الأكمام كل كمين كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العيدى من بأسهم فرقا فما تفرق بين البغم والبغم ومن تكن برسول الله نصرتك إن تلقاه الأسد في أجامها تجمي ولم ترى من بالي إن غير منتصر به ولا من عدو من غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمات الله من جدير فيه وكم خصم القرآن من خصمي كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أقدمته بمديه أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قل داني يا ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غاية الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتك لم تشتري دينا بدنيا ولم تسمي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبيع له الغبن في بيع وفي سلام إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقض من النبي ولا هبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسبيتي محمدا وهو أول الخلق بذممي إن لم يكن في معادي أخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجب كاربه أو يرتع
موسع الجارمين هو غير محترمين. ومنذ ألزمت أفكاري مدائقه وجدته لخلا غير ملتزمين. ولن يفوت الغناء منه يدا تربا إن الحياة ينبت الأزهار في الأكبين. ولم أريد زهرة الدنيا التي قد تطفت يد زهير بما أثنى على غريمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. خلقي ما لي من ألوذ به سواك عند حلو للحديث الأميم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسمي منتقيم. فإن جودك الدنيا وضرتها ومن علوبك علم اللوح والقلم. تمضي الليالي ولا يدرون عيدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر رومي. كأنما الدين ضيف حل ساحتكم بكل قرم إلى لحم العيد قارم. يجر بحر خبيث فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال مغتطم. من كل منتدب لله محتسب يسطر بمستأصيل الكفر ملة الإسلام وأخي به من بعد عربتها أصول الترحم. مكفولة أبدا منكم بخير أبي وخير بعل فلا قيتا ولا تائبي. هم الجبال فاسل عنهم مصادبهم ما دار منهم في كل مصطدم. واسل حني سل بدرا وسل عهدا فصول حق في الله قد عمينا الوخمي. المسطير البيض حمرا بعد ما ورد من العيدا كل مسود بنا God.
خاتبي نبي سمر الخط ما ترك أقلامهم حرف جسم غير منعجم شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بسيما من سلم تهدي إليك رياح النصر نشرهم فترحسب زهرا في الأكمام كل كمين كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الأزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العيدى بأسيهم فرقا وما تفرق بين البغم والبغم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في أجامها تجمي غير منتصر به ولا من عدو من غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجم كم جدلت كلمات الله من جدير فيه وكم خصم القرآن من خصم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية تأذيب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أقدمته بمديه أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم تقلد آني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غاية الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتك لم تشتري دينا بالدنيا ولم تسمي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبيع له الغبن في بيع وفي سلام إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقض من النبي ولا هبل بمنصرم فإن لي ذنبا
ذمتان منه بتسبيتي محمدا وهو أوفى الخلق بذممي إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائقه وجدته لخلاصي غير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربا إن الحياة ينبت الأزهار في الأكب ولم أريد زهرة الدنيا التي قد تقفت يد زهير بما أثنى على غريمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل